قصيدتنا اليوم لشاعرنا السموأل، وهي بعنوان إذا المرء لم يدنس من اللؤم عرضه. يقول فيها: إذا المرء لم يدنس من اللؤم عرضه، فكل رداء يرتديه جميل، وإن هو لم يحمل على النفس ضيمها، فليس إلى حسن الثناء سبيل. تعيرنا أن قليل عديدنا، فقلت لها إن الكرام قليل، وما قل من كانت بقاياه مثلنا، شباب تسامى للعلا وكهول. وما ضرنا أنا قليل وجارنا عزيز، وجار الأكثرين ذليل. لنا جبل يحتله من نجيره، منيع يرد الطرف وهو كليل. رسى أصله تحت الثرى وسما به إلى النجم فرع لا ينال طويل. هو الأبلق الفرد الذي شاع ذكره، يعز على من رامه ويطول. وإنا لقوم لا نرى القتل سبة، إذا ما رأته عامر وسلول. يقرب حب الموت آجالنا لنا، وتكرهه آجالهم فتطول. وما مات منا سيد حتف أنفه، ولا طل منا حيث كان قتيل. تسيل على حد الضبات نفوسنا، وليست على غير الضبات تسيل. صفونا فلم نقدر، وأخلص سرنا إناث أطابت حملنا وفحول. علونا إلى خير الظهور وحطنا، لوقت إلى خير البطون نزول. فنحن كماء المزن ما في نصابنا، كهام ولا فينا يعد بخيل. وننكر إن شئنا على الناس قولهم، ولا ينكرون القول حين نقول. إذا سيد منا خلا قام سيد، قؤول لما قال الكرام فعول. وما أخمدت نار لنا دون طارق، ولا ذمنا في النازلين نزيل. وأيامنا مشهورة في عدونا، لها غرر معلومة وحجول. وأسيافنا في كل شرق ومغرب، بها من قراع الدارعين فلول. معودة ألا تسل نصالها، فتغمد حتى يستباح قبيل. سلي إن جهلت الناس عنا وعنهم، فليس سواء عالم وجهول. فإن بني الريان قطب لقومهم، تدور رحاهم حولهم وتجول.